بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم يا رحمن، يا أحد يا صمد سبحان الحنان المنان. يا سند يا صمد سبحان الحنان المنان. يا كافي يا شافي سبحان الحنان المنان. يا رحيم يا رحمن، يا وافي يا معافي سبحان الحنان المنان. يا بصير يا ظهير سبحان الحنان المنان. يا طهور يا شكور سبحان الحنان المنان. يا رحيم يا رحمن، يا لطيف يا خبير سبحان الحنان المنان. يا باعث يا وارث سبحان الحنان المنان. يا طالب يا غالب سبحان الحنان المنان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. بحق محمد وآل محمد. يا رحيم يا رحمن، يا أحد يا صمد سبحان الحنان المنان. يا سند يا صمد سبحان الحنان المنان. يا كافي يا شافي سبحان الحنان المنان. يا رحيم يا رحمن، يا وافي يا
معافي سبحان الحنان المنان يا بصير يا ظهير سبحان الحنان المنان يا طهور يا شكور سبحان الحنان المنان يا رحيم يا رحمن يا لطيف يا خبير سبحان الحنان المنان يا باعث يا وارث سبحان الحنان المنان يا طالب يا غالب سبحان الحنان المنان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد يا رحيم يا رحمن يا أحد يا صمد سبحان الحنان المنان يا سند يا صمد سبحان الحنان المنان يا كافي يا شافي سبحان الحنان المنان يا رحيم يا رحمن يا وافي يا معافي سبحان الحنان المنان يا بصير يا ظهير سبحان الحنان المنان يا طهور يا شكور سبحان الحنان المنان يا رحيم يا رحمن يا لطيف يا خبير سبحان الحنان المنان
يا باعث يا وارث سبحان الحنان المنان يا طالب يا غالب سبحان الحنان المنان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد يا رحيم يا رحمن يا أحد يا صمد سبحان الحنان المنان يا سند يا صمد سبحان الحنان المنان يا كافي يا شافي سبحان الحنان المنان يا رحيم يا رحمن يا وافي يا معافي سبحان الحنان المنان يا بصير يا ظهير سبحان الحنان المنان يا طهور يا شكور سبحان الحنان المنان يا رحيم يا رحمن يا لطيف يا خبير سبحان الحنان المنان يا باعث يا وارث سبحان الحنان المنان يا طالب يا غالب سبحان الحنان المنان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا
إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد